فضلا لا أمرا ادعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب بالفيديو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. أولم ير اللهم صل على حضرة النبي. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. صل على النبي. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. قل يحييها الذي الله أكبر. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. يا نعم يا نعم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. بلى وهو الخلاق العليم.
الله. قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. اللهم صل على أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.